Bon, la suite, la deuxième partie de la négation d'une proposition. Alors, باش ندير لكم لا كوريكسيون ديال لا سيري كامله كل حاله وكيفاش كنتعامل معاها. ملي ندوزو دي زيكزامبل صعاب يكون ديجا عندنا لي نوسيون دو باز، يعني المبادئ الاساسيه، عندنا لا باز، عندنا القاعده. بون، هنا عندي 4 ديال لي زيكزامبل، بديت من 5 حتى 8. الله يخليك، لا رياكسيون خاص تكون لانتراكسيون، يكون التفاعل. نعرف راسي داكشي اللي كنقدم، شكون اللي كيستافد، شكون اللي ما كيستافدش، شنو هما مكامن الضعف باش نقدر نصلحها ونوقف عليها. ما يمكنش نبقى نبارطاجي كانني خدام بوحدي، سيرتو مع لا ديستونس. دونك هنا خاص تكون لانتراكسيون. الوغ لا بروبوزيسيون بي 5 لا نيغاسيون يعني النفي، كنكتب بي 5 وكندير بار دو بوان لي غيومي quel que soit x appartient à 1 كنفتح لي بارونتيز il existe un x appartient à 1 quel que soit il existe. L'appartenance هنا appartient ما كنديرش لا نيغاسيون. علاش؟ بوركوا؟ بيان سور تو سامبلومون باسكو كاين لو كوانتيفيكاتور، كاين هذا، كاين الكوانتيفيكاتور، كاين المكمل. بوان فيرغول لا راسين دو اكس، وهذه حطيتها اكسبري باش هنا نجي ندير نابارتيان با ار باش تفهم علاش هنا درنا ابارتيان، درنا نابارتيان با، درنا لا نيغاسيون. علاش درنا هنا ابارتيان؟ علاش هنا ما نفيتش وهنا نفيت؟ حيت هنا ديجا نفيت الكوانتيفيكاتور. إلا كانوا بجوج ملاصقين الكوانتيفيكاتور راه ديجا شرت ليها. قلت لك إلا كان عندك الكوانتيفيكاتور اكس ابارتيان ان، لا نيغاسيون ديال هاد لا بروبوزيسيون هادي تو سامبلومون كيل كو سوا اكس ابارتيان ان. شوف مزيان هنا، اشنو اللي نفيت هنا؟ الكوانتيفيكاتور اكزيستونسيال، اما الكوانتيفيكاتور يونيفرسال يعني المكمل الكوني، عفوا النفي ديال المكمل الوجودي هو المكمل الكوني يونيفرسال. La négation du quantificateur existentiel et le quantificateur universel. هاد لو سامبول ديال لابارتونونس ديال الانتماء ما كيتنفاش مع الكوانتيفيكاتور. باغ اكزومبل إلا حطينا ان اوتر اكزومبل، جو ماكسكوز، دابا إلا حطينا اكس ديريكتومون ابارتيان ان، واش عندك هنا الكوانتيفيكاتور؟ نون. دونك لا نيغاسيون دون سو كا اكس n'appartient pas à R. علاش؟ حيت ما كاينش عندك كوانتيفيكاتور تو سامبلومون. دونك هنا ليدي كلير. ما فهمتيهاش؟ ما فهمتهاش، كتبها لي. كان كلشي مفهوم، كتب لي كلشي مفهوم. بي 6 لا بروبوزيسيون 6 العباره لا بروبوزيسيون 6 بار، يعني انا وليت خدام دابا في لا نيغاسيون ضروري البار لي غيومي بشويه عليا، وكنقول لك شوي بشوي. كوانتيفيكاتور يونيفرسال devient كوانتيفيكاتور اكزيستونسيال. اكس appartient à n. ما عنديش علاش ندير لا نيغاسيون هنا، ديجا نفيت الكوانتيفيكاتور اكزيستونسيال. لا راسين دو اكس n'appartient pas à n، هنا خاصني ضروري ندير هنا لا نيغاسيون صافي. دونك غنجيب لا بروبوزيسيون 7 وما نكتبش بي 7، ما نكتبش هنا بي 7. بي 7 ندير هنا بار، ضروري من لا بار. لي غيومي بيان سور لي بارونتيز il existe au moins، يوجد على الاقل، غتولي كيل كو سوا مهما يكون ان كي ابارتيان ان. دو ميم الكوانتيفيكاتور اللي كاين هنا غادي يولي هو الكوانتيفيكاتور ديال لا نيغاسيون ابارتيان. ما نديرش لا نيغاسيون، ان بوان فيرغول راسين كاري دو ان، لا راسين كاري دو ان n'appartient pas à n. دونك هنا ضروري ندير n'appartient. نجيو لا بروبوزيسيون 8، انا نكتب هنا لا بروبوزيسيون 8 بي 8 خاصني ندير لها بار، يعني صافي رديت لا نيغاسيون. il existe un x appartient à R، il existe au moins، je m'excuse، il existe au moins يوجد على الاقل tel que x au carré plus x plus 1. لا نيغاسيون ديال هاد سيبيريور ستريكتومون غتولي انفيريور ايغال، العكس ديالها كنقلب كلشي انفيريور ايغال لزيرو. هنا درنا دابا لا نيغاسيون ديال لي بروبوزيسيون 4، مازال الاخرين حتى هما نديروهم وندوزو لا فالور دو فيغيتي باش نبدا لي ريزونمون. تبع معايا فيديو باغ فيديو، تبع معايا دائما، سير معايا ايطاب باغ ايطاب باش ان شاء الله نوصلوا لمستوى عالي. مازال كنقولها لك تبع معايا الله يخليك باش نوصلوا لي ريزونمون اللي هما صعاب والحويجات اللي هما اسونسيال مهمين وضروري ندوزو لهادشي. تحياتي، دوزو لا سويت.